السلام خوتي صافا بخير. وي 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 صافا الدراري بخير. دونك في هاد الفيديو غادي نجاوب على واحد الكيستيون اللي هي زوينه. لي كونتوني راه بالفضل ديال لي كومونتير تاعكم الدراري. زكريا عرشان اش قال لي؟ قال لي السلام خايب ونعيم، دولينا على لوريال ديال ليستيا. Il a داروا une école d'ingénierie après le diplôme. شنو هما les difficultés اللي تلقاو vu qu'ils n'ont pas fait les 2 années préparatoires والعز ابرا bonne continuation. question زوينه اخي زكريا. الدراري دي كومونتير دي لايك كي تابوناو غنجاوب على الكيستيون. اوكي الكيستيون هي هذه. دونك الى الكيستيون شنو هي معناتها هذا الكيستيون؟ الكيستيون عندك واحد زعما اللب the why of the question هي ان عندك واحد لا بور من زعما من غتشد الدبلوم ديال ليستيا غادي تمشي تقرا في اون ايكول دانجينيوري. دونك انت كوم شي واحد قرا في ليستيا عندك واحد الثقه في النفس اللي هابطه مقارنه مع الناس اللي قراو في الكلاس اللي داروا دي كلاس بريبا. علاش كتقول ان هاد الناس احسن مني؟ علاش؟ حيت جاو في الباك احسن مني، حيت قراو في الباك احسن مني، دونك يكونوا احسن مني طيله الحياه. دونك اولا هاد المفهوم تاع احسن مني وحسن منك تاع لا كومباريزون الى نسبي. دونك مكاينش شي واحد احسن من شي واحد. SAT cycle préparatoire في les écoles d'ingé privé ولا public تيكون واحد السيكل بريباراتوار اللي كتقرا فيه بزاف د الحوايج. اوكي كتقرا باغ اكزومبل انا فين كنت نقرا في اي جي قريت الالكترونيك نيميريك، قريت الانفورماتيك، قريت ولا في ميم باغ اكزومبل في لافاك. دونك كتقرا ولا في لي زيكول ولا في لي كلاس بريبا تيقراو بزاف د الحوايج. من بعد السيكل بريباراتوار كتمشي تقرا في اون ايكول دانجي. تما شوقع كيبداو يتسبيسياليزاو. اوكي الناس اللي باغيين يتبعوا الديفلوبمون كيقراو الديفلوبمون، الناس اللي باغيين يقراو تيكون دي فيليير، الناس اللي تيقراو باغيين يقراو الريزو انفورماتيك تيقراو الريزو انفورماتيك، الناس اللي باغيين يقراو باغ اكزومبل لوطوماتيزم تيقراوها بوحدها، الناس اللي باغيين يقراو الانفورماتيك اندستريال تيقراوها بوحدها. داكور ابار الناس اللي دايرين شي با السيكل ديال انجينيور جينيراليست جو بونس. السات ليستيا شنو هو البلان تاع ليستيا؟ كتشدك في الاول وكتسبيسياليزيك في ان دومين باش تشد داك البلاك بلس 2 وتمشي تخدم نيشان. دونك انت الا ما مشيتيش خدمتي من بعد الدبلوم ديال ليستيا ومشيتي لون ايكول، دونك نورمالمون كتمشي لواحد الفيليير، ما غاديش تعاود تقرا كلاس بريبا. دونك سوا النيفو تاعك تيكون بحال دوك الناس، ولا من بعد خطرات تيكون النيفو تاعك احسن من دوك الناس اللي جايين من لي كلاس بريبا. علاش؟ نديرو باغ اكزومبل ديال الديفلوبمون. بحال دابا انا خوادري دار لي كلاس بريبا، يمكن تقراو بايثون في لي كلاس بريبا، ودابا فين جا دار اون ايكول دونك تيقراو لانفورماتيك، تيقراو ديفلوبمون، تيقراو جافا، تيقراو دوطخ ماتيير. دونك واحد اللي غيجي يقرا من ليستي، اللي غيجي من ليستيا ولا غيجي من بلان اخر، ما كاينش شي فرق كبير حيت هو ديجا قاري الديفلوبمون، قاري الدوت نت، قاري شي با شنو تيقراو في ليستيا دوطخ، تيقاري السي، قاري حوايج بحال هكا. دونك ما كاينش شي ديفيكولتي راه في دماغك، كتقول داك خونا راه احسن مني، وهو لافونتاج راه عنده في دماغه
تيقول انا راه احسن من داك خونا حيت انا شديت في الباك درت فيه 16 يعني انني احسن من داك خونا. داكور. دونك سي بسيكولوجيك. وبعض المرات هاد الديتاي بسيكولوجيك كيدير بزاف د الحوايج. بحال الانسان بعض المرات كاين لافي بلاسيبو. شي واحد كتعطيه فنيده كتقول ليه راه فيها الدواء وكياكلها كيحس براسو راه ولا مزيان، هو راه ما كلا والو، راه غير فنيده ما فيها والو. ولا بحال شي واحد اللي تيامن بالخرافات تيمشي عند فقيه كيقول ليه شي با كذا ما كذا صافي كيولي حساس يقول انا مابقيتش مسح. المهم دا لافي بلاسيبو اللي سمى فيه بليس. المهم عنده تاثير بسيكولوجي. دونك الانسان خصو يخرج من هاد كومون دير لوطو ديستركسيون. تيقول راسو راه الاخر حسن مني ولا غنلقى دي ديفيكولتي حيت انا جاي من ليستيا ولا شي. انا نعطيكم مثال تاع واحد الصاد. انا قريت باك بلس 5 كامل في ايكول بريفي. كاين واحد الصاص نعرفو صاحبي قرا عامين في ليستيا، جا قرا تخوازيام اني في ليجيا، الكاتخيام اني ايجيا، ومن بعد مشى قرا ماستر في فرنسا. مشى قبل مني لفرنسا وخدام دابا في فرنسا. دونك خدام في فرنسا كوم انفورماتيسيان و او ميم طون دار اون ايكول ديال لا دونس ديال الطونغو، لا دونس لاتينو ديال الباشاتا اي تو سا. اي دونك ها هو دريق خارج من ليستيا ودار حوايج زعما لي زوينين في صافي. دونك بعض المرات لوبستاكل تيكون عندنا غير في الدماغ. اوكي دونك ما كاينش شي ديفيكولتي ولا شي فرق. لافونتاج بعض المرات تاع الناس اللي خارجين من الكلاس بريبا تيكون عنده دماغو تيكون واسع، زعما تيكون قرا بزاف د الحوايج. باغ اكزومبل الخوادري تاعي تيريح معايا كيبدا يهضر معايا على شي حوايج ديال لا فيزيك اللي تنقول واه سي فشكل شي زوين. دونك كتلقى عنده واحد كومون دير السعه ديال الدماغ اللي كون ما قراهاش في لي كلاس بريبا معليش ياخذها في ان دومين اخر. جو بونس او ميم طون تيكون عندهم جو بونس هذاك الاستعداد ديال الخدمه. باغ اكزومبل الناس تكون تيقراو في كلاس بريبا تيخدموا بزاف تيكون دمار. ودونك الانسان تيكون دمار دونك اي حاجه كتحط عليه كيفرشخها. داكور. دونك واخا تحطو عاد باغ اكزومبل المرات شي ناس يقراو دي كلاس بريبا وتيكونوا ما عندهمش علاقه في الانفورماتيك، كيجي يدخل تخوازيام اني كيحطوا ليه السي عمر ما قرات فهمتي، تيكون دماغه واسع بكثره ما بحال ان سبور. بحال نقول لك شي لعاب ديال شي با ديال الفوت كيلعب في البطوله غتحطو باغ اكزومبل واخا تحطوه في شي سبور اخرى ولكن تلقى عنده كونديسيون فيزيك دونك غادي يقدر يعطي فيها واخا ما نعطيكم مثال شي با باغ اكزومبل كريستيانو دونك تيلعب كره غادي تمشي غادي تحطو باغ اكزومبل في 100 متر تاع الجري غادي تجري معاه انت غتلقى تجري احسن منك. علاش؟ حيت عنده واحد لا كونديسيون فيزيك. فهمتوا واش بغيت نقول لكم؟ هذا المثال يعني انك تلقى عنده واحد الاستعداد فيزيائي لذاك السبور. هي بالنسبه لواحد اللي تيقرا في كلاس بريبا بكثره ما تيكون حراف وتيقرا عنده واحد الاستعداد يقدر يقرا اي حاجه ويفهمها فيت في. داكور. دونك الدراري اللي تيقراو في ليستيا وغيمشيو يقراو من بعد في لي زيكول دانجي راه نتوما غتمشيو غتسبيسياليزاو وغتقراو لانفورماتيك ولا الديفلوبمون، ماشي تقراو حاجه اخرى، ماشي تقراو الفيزيك ولا تقراو التيرموديناميك ولا شي حاجه اخرى. دونك بالنسبه لي ما كاينش ديفيكولتي. الا كانت شي ديفيكولتي غتكون غير جايك في الدماغ، ولكن اون فوا غادي تدخل تقرا غادي يبان لك داكشي راه غير سراب عندك في الدماغ وغادي ديباسيه. الدراري ديال لا ريبونس حطوا لي دي لايك دي كومونتير وتابوناو وشجعوني الدراري في لي كومونتير باش تدفعوا في لاشين قدام. تهلاو الدراري، بيس.